تحية خاصة للأصدقاء الكرام، مباشرة من ملعب الكامب نو بمدينة برشلونة. كيف ما كتشوفوا الملعب التاريخي، ملعب سبوتيفاي كامب نو، نيو كامب، ملعب ومعقل برشلونة. في هذا الفيديو القصير كنتمنى كل التوفيق لأشرف حكيمي المايسترو عميد أسود الأطلس، إن شاء الله باش يفوز بالكرة الذهبية الإفريقية. السنة الماضية كان الظلم كبير في حق حكيمي، ولكن هذه السنة بدون منازع إن شاء الله حكيمي يفوز بلقب الكرة الذهبية الإفريقية اللي غابت علينا منذ مصطفى حجي. كل التوفيق لأشرف. أشرف نحن معك إن شاء الله، الشفاء العاجل، ونحن معك للفوز يوم الأربعاء إن شاء الله بسالة بالرباط، إن شاء الله في الحفل ديال الكاف ديال الجوائز. كل التوفيق أشرف. كذلك كل التوفيق الفنانة الكبيرة والصديقة الكبيرة جدا دعاء اليحيوي، كل التوفيق لها إن شاء الله في الإحياء ديال هذه السهرة ديال حفل الكاف. ماشي سهلة باش تكون تحيي الجانب الفني والموسيقي ديال حفل كبير، حفل الاتحاد الافريقي، حفل جوائز الكرة الذهبية. كل التوفيق كذلك الوهبي، الاطار الوطني، كذلك التوفيق الوليد الركراكي، التوفيق كل اللاعبين والممثلين ديال المغرب في حفل الكرة الذهبية الافريقية اللي غيكون بالرباط ان شاء الله يوم الاربعاء المقبل. اذا كنحييكم من هنا من مدينة برشلونة الاسبانية من امام ملعب الكامب نو، ومرة اخرى كل توفيق اشرف. وبغينا هذه المرة المنطق، لان حرام السنة الماضية ضيعنا فيها، ولكن هذه السنة ان شاء الله تكون من نصيب اشرف حكيمي اللي العالم الان كيعرفوا اشرف vamos. اذا تحية كبيرة من هنا من مدينة برشلونة امام الكامب نو.